السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة مجددة لكم أحبابي المشاهدين لقناة مصدق رسم في حلقة جديدة ودرس جديد. مع الجبال دائما أفضل فكرة لرسم الجبال بالطريقة احترافية بالفرشاة وألوان الأكريليك. غنبدأ بالتخطيط باللون الأسود وبفرشاة لسان الطير. المساحة اللي كنخطط فيها الجبال جات وسط هاد اللوحة، ولاحظوا الجبال والحجم ديالها بالمقارنة مع اللوحة ككل. غادي ندير هاد المساحة كلها لتحت منظر، المساحة الفوق غتكون كلها لون ديال سماء، ولاحظوا هنا كاينة بحيرة والجبال على خط الأفق مباشرة. أشجار الصنوبر غتمشي متوازية مع تلال لتحت، ومع الاشجار اللي غتكون على الجوانب اشجار الصنوبر. المهم بالنسبه للتخطيط كيف ما كتشوفوا سهل في المتناول، ما يحتاج لشي تفاصيل ديال الشروحات التقنيه. لتحت خط غادي نحدد به المساحه اللي شاده الجبال، ثم نبدا في التلوين. درت اللون ازرق بنفسجي واسود. شوفوا الدرجه ديال اللون، غنبدا بها التدرج اللي غيبدا من الفوق من حدود اللوحة حتى الخط الأفق، يعني حتى الجبال رؤوس الجبال. شوفوا درجة اللون، شوفوا طريقة توزيع اللون والمساحة اللي غياخد اللون أزرق وبنفسجي وأسود بفرشاة الأنجولو. ممكن مثلا نحاول ندير الطلاء ديالي أفقيا، ونقدر نديرو بهذه الطريقة. الآن غادي نخفف الدرجة ديال اللون باش ندخل باللون بني. درت اللون احمر مع اللون الاسود وغندمجو مع اللون الاول. لاحظوا طريقة الادماج، المساحة او نقطة تلاقي اللونين تما فين غنلعب بالفرشاة باش يدخلوا اللونين في بعضهم البعض. وهاد العملية دائما كنديرها مني كندرج الالوان. نزيد نخفف اللون البني باضافة الاحمر، ما نبقاش نضيف الان الاسود، غنبدا نضيف الاحمر والاصفر تدريجيا حتى نهود باللون خفيف حتى الحدود هاد الجبال. لاحظوا كل ما ضفت اللون كنخففو بالاصفر، كيمشي اللون دائما للبرتقالي ولكن بنكهة الاحمر. ما غاديش نبينو برتقالي 100%، ولكن غيبقى احمر بنكهة البرتقالي. بالنسبة لفرشاة الانجولو متوسطة في حجم هذا المقياس ديال اللوحة اللي هو 60 سنتيمتر على 40 سنتيمتر. نحاول دائما ندخل بهذا اللون الأحمر نحو وسط اللوحة باش ندير واحد المساحة تما على شكل قرص فيها اللون الأصفر والأحمر. غتبان خفيفة ولكن دائما الدرجة ديال الأحمر هي كيف ما غتشوفوا. شوفوا التوازي ديال اللون وكيفاش غنبدا نجي به نحو وسط اللوحة باش نشكل واحد بحال شكل دائرة، ثم نوزع هذا اللون الاصفر والاحمر باش نبين اشعاع تما ديال الشمس مع الوان الغروب. كيف ما كتشوفوا كنهي الطلاء في هذه النقطة بالضبط. ولاحظوا الدرجة الان ديال اللون البرتقالي خفيفة، الا ان دائما اللون كينتمي للاحمر. الآن باللون البرتقالي خفيف نبدا نرسم في سحب. شوفوا شكل السحب والمساحة ديال السحب والزاوية اللي كنرسم فيها السحب بفرشاة الأنجولو. مرة أخرى كنحاول نحرك الفرشاة بحركة لولبية دائرية في خط تصاعدي من أقصى اليسار إلى أقصى اليمين، ودائما نحاول نغير اللون، نضيف الاحمر احيانا ونضيف الاصفر احيانا. الجهه ديال الجبل لتحت فين غندير الشمس غنضيف اللون اصفر اوكر. لاحظوا في شكل دائره، لان هذه المساحه كلها غتكون اشعاع ديال هاد الشمس. ثم نضيف اللون البرتقالي مره اخرى. ولاحظوا الدرجه ديال اللون البرتقالي قويه جدا قريبه للاحمر. هذا لا لون احمر كيف ما كتشوفوا، الا انه
داخل فيه اللون اصفر، كنحاول نعطيه هاد الدرجه ديال اللون باش تبين ليا اشعاع ديال الغروب بقوه، وتبان حتى الخلفيه ديال المنظر من بعد كلها قويه، وراه تعزل حتى اللون على البني. الان غنجيب غطاء ديال القنينه او صحن ونحاول نطراسي به لون ديال الشمس باللون الابيض والاصفر، ندير الطلاء ونلون الشمس في الحدود ديال الجبل. لاحظوا بفرشاة الانجلو مرة اخرى نمشي على الخطوط اللي مخططة تما وندير التلوين ديالي بكل سهولة. غتبقى واحد المساحة ما بانش ليا الشمس يعني كبيرة. نحاول نجيب غطاء اخر ونخدم بنفس الطريقة، وهاد الفكرة كيف ما شفتوا دائما وليت كنستعملها في الفيديوهات غتنفع احبابي المبتدئين في مثل هاد الضربات، غتسهل عليهم العملية ديال التخطيط. الان اللون الاحمر والبنفسجي والازرق. نبدا في تلوين الجبال اللي في حدود الشمس ضروري غيكون عليهم الانعكاس ديال الالوان السماء والشمس، لذلك غندير اللون فيه الاحمر والبنفسجي. ثم لاحظوا على ظهر الجبال غنبدا في اللون ازرق وبنفسجي واسود. شوفوا الدرجه ديال الالوان وحاولوا تستوعبوا هذه الفكره. غنمشي بنفس الطريقه طيله هذه العمليه ديال الطلاء، دائما نبدل الوان الظل على حسب الانعكاسات اللي غنباشر في الوان الاضاءه. لاحظوا هنا خففت اللون على الجهه اليسرى مع هذا الجبل اللي شاد في قمه الجبل الاخرى، خففت اللون لان هناك اضاءه، الانعكاس الضوئي غيبدا يبان على الجوانب. بالنسبه لتركيبه الالوان نفسها، ولكن الطبقه غيرتها باضافه اللون الابيض. هنا على الجهه اليمنى غنرجع اللون اللي بديته بعد الاول، يعني غندير اللون البنفسجي والاسود والازرق كيف ما كتشوفوا على الجهه اليمنى. هذه كلها الوان ظل غنهيئها باش تبان ليا العمليه الاخرى اللي غنستقبل فيها التفاصيل والوان الاضاءه. كذلك هنا على الجهه اليسرى نفس الطبقه تماما، يعني اللون اسود وازرق وبنفسجي. ولاحظوا الدرجه، كنحاول دائما ندير تركيبه ديال الالوان مغايره. الان غنبدا نخفف في اللون باضافه الاصفر والازرق على نفس الطبقه، ولاحظوا كيفاش تغير اللون الان. وندخل هاد الالوان في بعضها البعض باش يبان دائما الرفلي والانعكاس ديال الاضاءه من الاول، يعني من توزيع الوان الظل، وتسهل عليا حتى العمليه الاخيره اللي هي توزيع الوان الاضاءه والتفاصيل. لاحظوا التركيبه اللونيه ديال هذا الجبل اللي شاد في السلسله ديال الجبال. الان غنبدا في التفاصيل ديال الاضاءه، غندير اللون ازرق وبنفسجي وابيض مع اصفر. شوفوا درجه اللون، ونبدا في التحديدات على خلفيه الجبل او على ظهر الجبل. غنبدا نوزع في هذا اللون ونغني المساحه ديال الجبال اللي على الجهه اليسرى بهذا اللون، مع الحفاظ على خلفيه اللون. يبقى واحد النسبه ديال خلفيه اللون شاده في اللون لانني غنعطيها اضاءه فقط. لاحظوا التوزيع بفرشاه الانجلو المسننه الرقيقه والحركه ديالها في توزيع التفاصيل. الان غادي نضيف اللون الازرق وبنفسجي على نفس الطبقه، ولا لاحظتوا غادي نبدا مره نغير طبقه اللون على حساب الوان الظل اللي درت في الاول. لاحظوا هنا ضفت اللون الاصفر على نفس التركيبه ديال البنفسجي والازرق والابيض اللي درت في الاول. ثاني هنا بدلت تركيبه مره اخرى باضافه الاصفر والازرق. دائما غادي نحاول نلعب بالالوان، ما نمشيش بطبقه واحده باش نهيئ واحد الكوكتيل ديال الالوان هنا غيحظى بالانعكاس الضوئي ديال هذا المنظر.
لاحظوا مرة أخرى بنفسجي وأزرق وأخضر، لاحظوا، والأبيض كذلك. دائما كنديروا في خلفية أو على ظهر عفوا الجبال دائما بنفس الفرشاة. على الجهة اليمنى مرة أخرى، على الجهة اليسرى الآن غنوزع نفس اللون اللي كنت كنوزع فيه، ولاحظوا طبقة اللون وكيفاش غادا تعطيني العمق مرة أخرى. نمشي الجبال اللي في الوسط، نبدا نوزع الطبقة الأولى ديال اللون اللي بديت بها، ندخلها في التركيبة ديال الألوان أخرى، ونبدا نوزع داخل الألوان كذلك. نرجع للون الأول، لاحظوا دائما كنغير بكل لحظة وحين. الآن غنجيب الأحمر والبنفسجي والأبيض، ونبدا نوزع فيه على الجهة اليمنى بالنسبة للجبل المحاذي للشمس، وكذلك الجبل اللي بجانبه نفس اللون نديرو على الجوانب على الجهة اليمنى باش يعطيني انعكاس. على ظهر الجبل غادي نوزع كذلك اللون أحمر وأسود، يعني بني خفيف، ثم ندير بنفسجي وأحمر وأصفر وأبيض. نبدا نوزع في الإضاءة هنا بهذه التركيبة ديال اللون بنفس الفرشاة. ولاحظوا في سفح الجبل الثاني وكذلك الأول، الجبل الأول الجوانب اللي فيهم نقطة الانعكاس غنوزع هذا اللون باش نعطي الانعكاس الضوئي ديال الشمس. ولاحظوا الدرجة كنبدلها بإضافة الأبيض مرة أخرى. تركيبة اللون فيها الأصفر والأحمر والبنفسجي والأبيض، نوزع على الجبل تحت ودائما على الجوانب اللي فيهم نقطة الانعكاس. التوزيع ديال هذا اللون غنلعب به في الزوايا المقابلة للجبال، يعني جبال متقابلة غيظهر فيها الانعكاس ديال لون الشمس. ثم نرجع للون بنفسجي وأزرق مرة أخرى، نديرو في سفح الجبل، ندير الآن الأبيض والأصفر. ولاحظوا توزيعه بفرشاة الأنجولو بضربات قوية ورقيقة، خطوط غنديرها باش تعطيني انعكاس التحديدات ديال الجبال. لاحظوا بالطرف كذلك ديال الفرشاة ونسطحها وندير الموتيف. كنحاول دائما نعطي الفرشاة حركة دائمة ومتغيرة في كل زاوية من الزوايا. لاحظوا نخفف اللون البنفسجي والأزرق بإضافة الأبيض مرة أخرى، ونوزع بالفرشاة وهي مسطحة دي موتيف. لاحظوا باش تعطيني تحديدات وإضاءة وانعكاس في هاد الجبال. لاحظوا وراني كنختم بها الضربات هاد، لأن هاد الموتيف بمثابة انعكاس ضوئي كذلك غيلعب دوره في التركيبة اللونية في هاد الجبال. نمشي لهاد الجبل اللي في اليمين وغنخفف درجة اللون ديالو بإضافة الأبيض، ثم نوزع اللون الأحمر، هو أحمر ولكن برتقالي في نفس الوقت، يعني درجة وسط، ما هو أحمر ما هو برتقالي، لون رائع نوزعه على البحيرة. لاحظوا درجة اللون الساحرة الجميلة اللي كتعطيني انعكاس ضوئي رائع، كيزيد لي هذا المنظر جمال. نوزع بفرشاة الأنجولو بطريقة سهلة، دائما الفرش صغيرة لأن المساحة اللي خدام فيها الآن صغيرة. غندير لون أسود وأحمر باش نلون هاد التلال اللي غتكون فيها أشجار صنوبر طويلة. ندير الطلاء ديال اللون بكل سهولة بأي فرشاة ممكن ندير الطلاء. أنا اختاريت فرشاة الأنجولو، وممكن ندير اللون الأسود بوحدو، ولكن دائما كنحاول نكون دقيق في تحديد التركيبة اللونية في جميع أعمالي. زدت اللون الأحمر على اللون الأسود لأن الخلفية حمراء، ضروري غيكون انعكاس في اللون الأسود اللون الأحمر. لاحظوا هاد اللون البني اللي درت ديال الأشجار غتكون في خلفية الأشجار. نبدأ الآن في رسم أشجار الصنوبر صغيرة بفرشاة المروحة على سفح هاد التلال تحت
لاحظوا الحجم ديالها بالمقارنة مع المنظر ككل. لاحظوا طريقة الرسم ديالها بسهولة. ثم نبدأ نجيب خطوط عمودية من الفوق. غتشوفوا العملية ديال رسم الخطوط العمودية بضربات فرشاة الأنجلو الرقيقة. لاحظوا كنجيبها من الفوق، ودائما حاولوا توزنوا معايا الأبعاد ديال الأشجار اللي كنرسم بالمقارنة مع المنظر، لأن هذه المسألة حتى هي خاصكم تنتبهوا لها. نحاول دائما ندير فوارق ما بين هاد الأبعاد ونحدد لها الوضعية والمساحة اللي غادة تكون فيها في المنظر. ثم نبدأ الرسم الآن في أوراق بفرشاة المروحة. لاحظوا العملية ديال توزيع الأوراق، كنضرب بضربات الفرشاة المروحة مسطحة وفي خط يعني تصاعدي أو تنازلي. لاحظوا كنحاول نهود بالأوراق بهذه الطريقة، نمشي بشكل هرمي من الفوق إلى التحت. لاحظوا كيفاش كنضيف دائما الأوراق على الجوانب ديال هذه الجذوع بطريقة رائعة. دائما كنسطح الفرشاة ونخدم بالطريقة الجميلة السهلة. نفس الطبقة ديال اللون، يعني كندير لون أسود معاه لون أحمر، ونحتفظ على قوة اللون الأسود، لأن الغاية ديالي هنا هو يبان انعكاس الألوان الساخنة على الأشجار ديال الصنوبر، بالتالي يبان توافق ديال الإضاءة في المنظر ديالي. لاحظوا كيفاش كنوزع أشجار صنوبر باش نغني هذه المساحة وتبان غابة ديال الأشجار ديال الصنوبر بشكل تصاعدي وهرمي في الأبعاد ديال هاد الزاوية اللي على أقصى اليسار. غنمشي لليمين الآن. شوفوا كيفاش كنبدا نرسم في الأشجار تصاعديا. الشجرة الأولى صغيرة اللي حداها كبر منها، وهكذا الجوانب كنغني بهم أشجار كبيرة. لاحظوا بالنسبة للمنظر هكذا الصورة، يعني أشجار في مقدمة الصورة كتبان عاطية للمنظر هيبة، وكتبان مالئة الزوايا ديال هذا المنظر الطبيعي. دائما بنفس الطريقة كنضرب بفرشاة المروحة وهي مسطحة باش نغني المساحة ديال اللون الأسود في هذه الزاوية من المنظر الطبيعي. وكنمشي دائما في خطوط متوازية للأشجار، إلا أن يعني هاد الأشكال ديال الأشجار مختلفة. نمشي تحت السفح ديال الجبال وندير بنفسجي وأزرق. لاحظوا نوزع أشجار صنوبر أخرى لتحت مباشرة. لاحظوا بفرشاة المروحة بخطوط عمودية متوازية. نعطي الإضاءة الآن لجذوع أشجار الصنوبر باللون البني اللي فيه الأحمر قوي. لاحظوا كندير الأسود والأحمر مع أصفر وأبيض خفيف باش يعطيني هذه الإضاءة للجذوع. لاحظوا كنوزعها بفرشاة الأنجلو. لاحظوا دائما نمشي على طيلة الخط ديال الجذوع ونوزع بعض الصخور والأحجار هنا بنفس الطبقة ديال اللون في المساحة اللي لونت في الأول. دائما كنلعب على لون الظل باش نوزع الإضاءة وتبان لي، لأنني داير فراش ديال الظل كتسهل عليا عملية توزيع الإضاءة. لاحظوا كيفاش كنوزع بفرشاة الأنجلو الطبقة الأولى ديال اللون، نضيف على الطبقة الأصفر والأبيض باش ندير درجة ثانية ديال اللون غتبين لي الإضاءة. الآن اللون أزرق وبنفسجي وأبيض نوزعوه على أساس أنه ثلوج بنفس الفرشاة يعني الأنجلو. لاحظوا دائما في هذا العمل كنحاول نسطح الفرشاة باش نحظى بهذا الموتيف ويجي الموتيف رائع واقعي كيف ما كتشوف. نمشي للجهة اليمنى نفس الطريقة في التوزيع. غنمشي على طيلة الخط اللي في الجوانب ديال هذا اللون باش نوزع نفس الطبقة. لاحظوا التداخل
ديال الالوان وكيفاش كنخلي مساحات فارغه باش نبين ثلوج. نجيب اللون البني نضيف عليه الاصفر والابيض باش نبدا نوزع اضاءه او انعكاس ضوئي ديال خلفيه الالوان وتبان. لاحظوا الانعكاسات الضوئيه بهذه الطريقه. الان نضيف اللون الابيض على نفس اللون، لاحظوا، ونوزع خطوط غتعطيني انعكاس ضوئي رائع. نمشي للاشجار الان، الجوانب ديال الاشجار غنوزع اللون البني، دائما الاحمر مع الاسود والاصفر. الجوانب على الجهه اليمنى بالنسبه للجهه اليسرى، وعلى الجهه اليمنى بالنسبه للجهه اليمنى. ثم باللون برتقالي نوزع اضاءه على جوانب الاوراق ديال الصنوبر على الجهه اليمنى واليسرى في نفس الوقت بفرشاه المروحه. لاحظوا التوزيع السهل البسيط. كنمشي لاطراف الاوراق ونوزع هذه الاضاءه، ثم ندير لون اسود وازرق وبنفسجي على جوانب البحيره باش نعطي ظل لهاد الصخور اللي في الجوانب. لاحظوا كنوزع بطريقه خفيفه على الجوانب باش نعطي انعكاس ظلي، ثم نمشي ندمج اللون نعطيه مساحه. لاحظوا بفرشاه الانجولو طبيعه الحال كنبللها بالماء باش تعطيني مساحات للون بشكل خفيف. ولاحظوا دائما العمليه كنديرها بحذر، لان هذه المساحه خاصني نلعب باللون مساحه فقط، ما نفوتش الحدود ديالو. كذلك على خلفيه الصخور كذلك كنوزع اللون بني، ثم كتبقى لي العمليه الاخيره اللي هي الاضاءه. غنبدا باللون اصفر اوكر نوزعه في خط عمودي، لاحظوا بالشكل زيكزاك باش يعطيني الدرجه الاولى ديال الاضاءه. نخفف نفس الطبقه ونضيف اصفر حامضي، ونجيب نفس العمليه ديال الخط اللي غتمشي على توازي مع الشمس مباشره. الان اللون ابيض واصفر نوزعه باش ندير الاضاءه الاخيره لهاد الضربات الاخيره. كتكون هذه اخر عمليه، من وراها غتجي عمليه ديال خطوط ديال الاضاءه بالسكين باللون اصفر وابيض. كنهي بها ونختم بها هذا المنظر الجميل. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذه التقنيات الجميله الرائعه في هذا المنظر الطبيعي الرائع، وخديتوا اسرار جديده. كنشكر كل الاحباب المتواصلين معي في قناتي، شكرا جزيلا، وكنتمنى من الله دائما نكون عند حسن الظن ديالهم. ما تنسوش كالعاده الاشتراك في القناه والضغط على زر لايك وتفعيل زر الجرس والبارطاج بين احبابكم واصدقائكم. لقاؤنا ان شاء الله يتجدد في حلقه مقبله، واعدكم بالجديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.